السلام عليكم. عندنا بلاكا ماشينة لافي ال جي فيها موتور درايف. صارنا فيها مشكل، كانت ما تشعلش، تسينيالي ما تصونيش. الحمد لله تم بفضل الله اصلاحها ولقينا المشكل. هذه ماشينة لافي 7 كيلو فيها موتور درايف اللي بلا كروة، موتور يدور بلا كروة. هاي ليك ال جي. انا ناحين لافيش، هذه لافيش هاي ليك بلاصتها نحينا باش نسهلو لكم ونصغروا في الفيديو شويه باش الناس تاني تفهمنا. هذا غير تاع البلاكا تاع لافيشاج. هاي البلاكا ال جي جديده، هي مش عارفين اسكو طاحت. ضربها كاش واحد من الولاد، ضربها على البوطونه تاعها للدور، صرا لها هذا المشكل. هاذيك انا فتحنا النص لافاصات تاع لافيشاج. هاي هنا شو راه مضربها، هاي هنا وراه مكسرها. هاي ليك وشقت كايتين هاد البلاصة. شوف كيف رانا خيطينها. هنا نديرو إضاءة تكميلية باه نستطيع أن تبان مليح وراها التكسار، وراها كيف رانا خادمينها. هنا في البطونة هنا ضربها بها تكسرت هذه. ندخل تشعل الإضاءة. شوف كيف رانا خادمينها. هاي بلاصة التكسار كامل، هاد الليلين كامل مكسرين. ضربي البطونة بالفور. هاي بها صرالها. دعم للقناة لنستمر بالمزيد. ربي يحفظ الجميع.